السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الخالق بن حمين في درس جديد في لا فورماسيون جيت. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نشوفوا الانستالاسيون اي لا كونفيغوراسيون ديال نوتر سيستيم. كيف ما قلت لكم في الدرس اللي فات ان الجيت هو واحد السيستيم دو جيستيون دو فيرسيونمون اون بيان كي ديسونتراليزي. وكيف ما قلت لكم انه كاين فرق بزاف ما بين الجيت لاب و الجيت هاب، وكاين فرق ما بين الجيت و اكس في ان. كيف ما كنعرفوا ان الجيت هو واحد السيستم دو جيستيون دو فيرسيونمون كي ديسونتراليزي و اكس في ان سونتراليزي. وشرحنا الفرق بيناتهم، قلنا ان السيستم ديسونتراليزي يعني ما كيحتاج لواحد البوان سونترال بوغ اسيوري لا كومونيكاسيون، بالعكس ديال السيستم سونتراليزي. وناخذ مثال باغ اكزومبل ديال لي روتور. لي روتور مثلا باش ندوزو واحد لا كومونيكاسيون انتر دو بيرسون كي اون كونيكتي باغ اكزومبل لو ميم روتور، يعني هنا كندوي على ان كنحتاجوا واحد البوين اللي كتاسيوري لا كومونيكاسيون بيناتنا. يعني الا مشى الروتور ما نقدرش نتكومونيكا مثلا مع لوتر بيرسون. وشفنا كيف ما قلت لكم انه كاين فرق ما بين الجيت والجيت هاب والجيت لاب. الجيت هاب والجيت لاب هو واحد دوز ابليكاسيون الى صح التعبير كي سو باس سور جيت. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لحد الان وضبطتوا الكور الاولاني، سينو كننصحكم انكم تشوفوا الكور الاولاني باش او موان تكونوا فاهمين اشنا هو الجيت، اشنا هو الجيت هاب، جيت لاب اكسيتيرا. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الانستالاسيون اي لا كونفيغوراسيون ديال السيستم ديالنا باش تتبعوا معايا وتحاولوا تابليكيو لي كور الجايين، حيت غيكون كلشي سو فورم دي تي بي. بون ما عليكم الا تاكسيديو لو سيت اوفيسيال ديال جيت، غتجيو لهاد لا زون هنايا، كليكيو سور داونلود. بالنسبه لي انا عندي الماك. تقدروا المهم غيطلع لكم لو سيستيم ديال لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالكم وحاولوا تانستاليو. جو بونس انه ابخي غيكون كلشي ساهل كيف ما كتعرفوا سويفون سويفون اكسيتيرا. بعد ما انستاليتو الجيت غادي نحاولوا نمشيو للتيرمينال ونديروا لا فيريفيكاسيون افيك كوموند git تيري تيري فيرسيون اونتري. غادي يعطيكم لا فيرسيون ديال الجيت. نبداو بلا كونفيغوراسيون، واول كوموند غادي نشوفو هي git config تيري تيري list. وهاد لا كوموند باش تليستي لينا كاع لا كونفيغوراسيون ديالنا. بالنسبه ليا انا ديجا مكونفيغوريه، يعني هنا كتعطيك دي انفورماسيون كوم الميل utilisé, le username et d'autres configurations de cache, etc. بون باش نكونفيغوريو لو يوزر ديالنا غنديرو git config تيري تيري global، يعني باش تكون لا configuration globale user.name ونسبيسيفيو لو نو. pour moi c'est toujours بن حميد. ندير ا باش نشوفوا لا ديفيرونس. نجي من دابا غادي تلاحظوا ان لا كونفيغوراسيون تبدلت، يعني اليوزر نيم ولا بن حمين، رجعها كيف ما كانت بن حمين. et pour l'email c'est pareil, c'est global user.email وغادي ندير الايميل ديريكتومون عبد الخالق بن حمين @gmail.com. et voilà. بون دابا درنا لا كونفيغوراسيون ديال اليوزر نيم والباسورد. دابا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نديروا لا كونفيغوراسيون باغ اكزومبل ديال ليديتور دو تكست. هنايا ما عليكم الا تيوتيليزيو لا كوموند core.editor باش تسبيسيفي ان ليديتور دو تكست اللي غادي تيوتيليزي بور لو جيت. باغ اكزومبل نخدمو بايماك git config تيري تيري global core.editor imac. imac اللي هو واحد ليديتور. ونورمالمون ان الجيت كي utiliser normalement ou bien généralement l'éditeur اللي configuré au niveau du système، يعني généralement VI و VIN. نحاولوا نافيشيو دابا لا configuration du list وغادي تلاحظوا ان l'éditeur maintenant utilisé ما بقاش ديال السيستم اللي هو ايماك ولا ايماك.
Il a besoin d'afficher par exemple git config quelques configurations user.name qui affiche les benhomin par exemple core.editor imac etc email يعني باش كتفيريفيي ou bien quand tu récupérer quelques informations ديال configuration normalement هنا user point pardon user.email هذه la configuration basique après inchallah غادي نحاولوا نشوفوا la configuration un peu avancée par exemple les couleurs d'affichage etc من غنحتاجوا شي configuration غادي نحاولوا نافيشيوها الا كنتو مثلا باغيين شي مساعده يعني دي انفورماسيون sur quelques commandes ما عليكم الا طابيو git help config هاد لا كوموند كتعطيكم كاع لي انفورماسيون على الجيت دو لا configuration jusqu'à لي كوموند افونسي بون لحد الان هادشي اللي كان بالنسبه لهاد الكور ما تنسوناش بالدعاء والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته